السلام عليكم خوتنا، مرحبا بكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الفيديو ديال هذا النهار هذا نعرفوكم على هاد الإزلة، هاد الجزيرة بالما مايوركا، جزيرة لاس كالياريس بالياريس. نعرفوكم على هاد الجزيرة، الطبيعة ديالها والبحر ديالها والصيف في الوقت الصيف. واليوم في هاد الفيديو نعرفوكم في هاد الوقت ديال الربيع. صراحة منظر وطبيعة، ولكن هذا النهار عاوتاني شميشة. تابعوا الفيديو حتى للتالي، وغنتمنى يعجبكم وديروا لايك، واللي ما اشتركش في القناة يضغط على داك الزر. كما كتشوفوا راني نازل من التران دابا، انا غنتواجه لبلاصه اسبانيا. كما كتشوفوا هذه هي الساحه ديال بلاصه اسبانيا، السونتر ديال بالما مايوركا. تمشاو مجموعين ونتعرفوا على بزاف ديال الاشياء الجميله، ونعرفكم على شي حوايج في بالما مايوركا. ما تنساوش تفعلوا الجرس وديروا لايك إلا عجبكم المحتوى، باش يكونوا فيديوهات جداد ان شاء الله في المستقبل القريب. كما كتشوفوا، واخا كبارين في السن ولا مازال عاد شادين فراسهم. ما حنايا كل واحد راح يمشي من داك القنت، واحد من داك القنت الاخر. المهم هذه هي المدينه الجميله، غادي نمشيو هنايا. شوفوا منظر جميل، نزيد قهوه هنايا. كما كتشوفوا كاين فراغ كبير، ما كاينش بزاف ديال التوريست. القرا دارت الكمامه، الصراحه منظر زوين، وهاد النهار شميشه شميشه. Without you, what's the sense of the moment in my life with you? What's the sense of the life tonight without you? What's the sense of the moment in my life with you? Tell me why you think كما كتشوفوا كلشي موجود، بحال راك سيدي حرازم ولا سيدي شافي.
معلقة من داك النوع، هما اللي عندهم هاد النوع ديال الغناء صراحة زوينة. ايوا المهم ضربوا معنا دويره ودوزوا معنا نهار زوين، نشوفوا هذا الرسام هذا الخيالي، هذا الفنان. واو، الصورة واحدة ديال الدور كيطلب لنا 120. مزيان يستاهل، فنان عبقري. Puede poner un foto allí, cheque. كما كتشوفوا هاد البنايات هادي ديال هاد الكنيسات هادو تاريخ كبير، عادات ديال مئات السنين اللي عندهم عند هاد البنايات ديال هاد الكليسيات اللي عندهم دابا. في قديم الزمان وقيلا كانوا الجوامع ديال المسلمين اللي كانوا هنا على مايوركا، واليوم تحولوا إلى كنيسات. مناظر خلابة في هذه الجزيرة صراحة. شوفوا النقش، ها السمية ديالها، أشياء. هاد البناية غادي تلقى عندها أكثر من 600 عام ولا 600 ألف سنة، ما قريتش عليها باش نشوف. وهنايا كاينين شي مدن صغير كما مدينة بني سالم من بعد إن شاء الله شي نهار غادي نشوفوا زيارة أخرى ونحكي لكم. المهم كما كتشوفوا الشميشة، اللي بغى يجي يتشمش بالما مايوركا، واللي بغى يتعرف عاوتاني على بالما مايوركا يتبعنا على القناة ديالنا ويضغط على الجرس، وغادي نوريو لكم مدن أخرى وأماكن أخرى إن شاء الله. شميشة ممتعة للجميع، ونتمنى يكون جالكم على الذوق ديالكم، وكثروا من اللايكات، وفي المناسبة تساليتوا معنا وباي. والله الا نهار زوين، ونتمنى يكون عجبكم الفيديو، ودوير معنا دورة، ومازال عاد الفيديو طويل شوية وكاين مفاجآت القدام. اخواننا شفتوا بالما معنا ومن فرجة ممتعة للجميع. وهنايا غادي نروح شوية نشرب معكم واحد القهيوة، ومن بعد نوضو نكملوا المشية ديالنا والفيديو ديالنا. No, yo vivo aquí, pero tengo un canal de YouTube. ¿Te quieres decir? Ningún problema, ¿no? Mire, yo también tengo aquí un... ¿Cómo se llama esto? ¿Usted quiere apuntar? Vale. Para poner un me gusta. Vale. Bonito. حنا دابا كنتواجدوا في واحد السوبر ميركادو، دويروا معنا دويره في هاد السوبر نشوفوا اشنو كيديروا هنا وشنو كيبيعوا هنا. مناظر وفواكه وخضر ولحوم والحوت، كلشي موجود، والاسعار مناسبه حتى هي صراحه. غير الفيستا والفورما كتعيش. الميزان والحلور معروف عندهم هنايا، الحلور مايوركين. انا ما كناكلوش ما كنفضلوش. مربط زوينات، مناظر خلابة صراحة. Está bien. احنا كنشوفوا تبارك الله اصلا هادشي كلشي ناتورال اللي كيتباع هنا. على داكشي داروا له اثمنه غاليه شويه.
ماشي بحال الأسواق الأخرى اللي كيكون فيها الأثمنة مناسبة. هنا هاد الحوايج ما كتعطاش للدواء وما دارولهاش الدواء ناتورال، ولهذا الأثمنة ديالها سخونة شوية. هاد المطيشة معروفة بها إسبانيا ومعروفة بها مايوركا. هنا كيقولوا لها طوماطيس مايوركين. 84 الكيلو كنظن. والمطيشات أنواع، كاين دي شلاضة كاين دي كلشي. واو، صراحة هاد الإزلة هادي ما كبيرهاش بزاف، كنظن غادي تجي المساحة ديالها والمسافة ديالها قد القرواو، ولكن عامرة وكلشي بالفكاهة بالخضر بالتوريست بالسياحة بكلشي. صراحة هاد إزلة زوينة، وأي واحد خاصو يضرب دويرة فوقاش ما سمحت له الظروف. ¿Qué número eres, Fabio? El 10. Está ahí el boquerón y este trozo de queso. Está ahí. En el... وتعالى ندخلوا عند الذهب والنقرة والديامانت، الحوت. تبارك الله، خيرة الله موجودة كلشي، ولكن بوه كيبيستا. الأثمنة صراحة زوينة اللي عنده الحبة. هادشي صراحة زوين بزاف، الحوت من كل الأنواع. ولكن هاد النهار السوق عيان شوية، بحيث طالع وكاين الغلا وما كاينش الطلب. Igual pescado, muy bonito, ¿no? No, no. تبارك الله، حي عليك كيتفرج. عجيب. Bonito eso, ¿ah?
El pescado que tenemos es bueno, ¿ah? Ya te digo, y a precio súper económico. Hasta luego. المهم إخوان ديالنا، وصلنا إلى نهاية الفيديو، جولة معكم في هذا السوبر ديال الحوت والخضر، ودرنا معكم جولة في أحد الأزقة من أحد الشوارع من بالما مايوركا. أتمنى تكونوا بخير، وإلى